هذا المشروع ديال مرقب باب شلة اللي هو أكبر مرقب اللي الآن تحقق في المدينة العتيقة، هو ب 495 مكان اللي ركن العربات. هو تيدخل في منظومة شاملة اللي الهدف منها أننا نرفعوا من الخدمات ديال التنقل للساكنة وبصفة عامة للمواطنين، باش يكون هناك واحد التنظيم أكثر للسير والجولان، وخاصة اللي كنعرفوا في المدينة العتيقة اللي عندها حدة كبيرة للناس كيبغيو يولجوا لها. دونك كان هناك مخطط باش تعملات واحد ان نومبر ديال الباركينغ، كاين هذا ديال شلة اللي قلنا، وكاين الباركينغ ديال باب الحد اللي تحل في اخر ماي ديال 471 بلاصة، وكاينين مرائب اخرى اللي مخطط لها. الكل كيدخل في هذا التصور ديال رفع مستوى الخدمات للمواطنين، واللي كيمكن لكم تشوفوا في انه من القرب من هذه المرائب كنفكروا بالتكامل مع منظومات اخرى ديال التنقل العام كالتراموي اللي كاين ستاسيون تراموي انفاس، وكذلك تم هناك تخصيص منطقه للحافلات. هذا الشيء كله باش الناس يمكن لهم يتسهل عليهم الولوج من جميع المواقع وجميع الوسائل النقل. التكلفه اللي ديال هذا ديال انك تجي الواحد يجي يحط الحافله ديالو هي بجوج دراهم ونص ل 30 دقيقه. هو محلول 24/24 7 ايام في الاسبوع، اذا دائما محلول، دائما موفر للخدمه للناس. وبحال اللي كتشوفوا هو في المعايير العالميه انه سيكوريزي كليماتيزي سور دو نيفو افيك الاشارات ديال الاماكن اللي كتكون ديسپونيبل. دونك اظن انه غيكون عليه اقبال كبير من حيث السيرفيس. اخر سؤال، واش كاين الاشتراك لابونمون؟ واش تتفكروا باش ديروا المواطنين اللي هما قارين باش ياخذوا مثلا الاماكن ديالهم الشهر او كسوا في باركينغ باب الحد ولا باب شلة؟ هناك لا بوسيبيليتي ديال لابونمون بجميع الطرق، كسوا لابونمون ديال الشهر ولا ديال العام ولا ديال هذا. كاين اوسي لابونمون ديال لابغينا البلاصه المخصصه، وحنا تنعملوا اوسي باش ندوزوا الطرق الحديثه ديال شراء الاماكن، بان الناس يستعملوا الهواتف ديالهم، يمكن لهم غير بالهاتف ديالهم يحاولوا يشريوا الموقع. Alors, le projet du parking Bab Chella, qui est un projet de 495 places de stationnement pour les voitures sur deux niveaux, en fait s'inscrit dans une stratégie globale et intégrée pour offrir des services à la mobilité aux citoyens de qualité. Donc il y a ce parking-là qui vient d'être ouvert, qui vient d'être finalisé. Il y a également le parking de Bab El Hed de 471 places qui a été ouvert en fin mai. Et comme vous le voyez, tout autour, il y a l'organisation des d'autres moyens de transport tels que le tramway et le service des bus qui a été organisé à proximité. Le tout étant pour avoir une organisation du service de déplacement au sein de l'agglomération et surtout au niveau du centre historique et de la Médina pour baisser la pression qu'il y a en termes de circulation et en termes de pollution dans le centre-ville historique. Donc il y a le parking du théâtre Mohamed V, le troisième. Tout à fait. Pour celui-ci, on peut estimer le projet, le budget du projet à combien et qu'est-ce que ça représente pour la ville de Rabat? Alors ces projets-là donc sont inscrits dans la vision de Rabat Ville Lumière, comme vous le savez, pour rehausser le niveau de l'urbanisme et des services dans la ville. Ce projet-là proprement dit de parking Bab Chella est estimé à environ 50 millions de dirhams. Il y a bien sûr d'autres projets aussi qui sont programmés. D'autres parkings ? Oui, il y a d'autres parkings souterrains qui sont programmés aussi bien au centre que dans d'autres quartiers. Et le tout rentre dans un plan de mobilité intégré de l'agglomération. عطاني هاد الورقة فيها لا ديستيناسيون. داكور، كي جاك بالنسبة سي تري امبورتون، لأن غيحل لنا مشكل ديال ستاسيونمون ديال وديال باركينغ في الرباط، لأن ما عندناش ما كنلقاوش فين ستاسيوني. عرفت الثمن؟ ما عرفتش الثمن في الصراحة، ولكن الثمن 50 ريال من الساعة.
50 ريال نص ساعه، جوج درهم ونص كل نص ساعه. ما غالياش لا، واش غنقول لك مضطرين. ولكن دايما واحد القضيه يمكن لك دير اشتراك. وحنا ما كنجيوش دائما باش نديرو اشتراك، حنا ما ساكنينش هنايا وخدمتنا ماشي هنا. دونك دو ديغام اي دمي سي بوكو. رساله هذه باش سي بوكو، ولكن ما عندنا ما نديرو.